السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا اليوم مادة الإنجليزي للصف السادس الابتدائي، unit 7، lesson 3، الثالث بال unit السابع. presents هدايا. شوف هاي الكلمة، presents هدايا، for Mother's Day ليوم الأم، عيد الأم، تمام. يتكلم عن هدايا لعيد الأم. عندنا هاي الملاحظة: look at the presents، انظر إلى الهدايا. look انظر، at the presents انظر للهدايا، and و complete أكمل the labels. يعني يقول له باوع هالهدايا، هاي الصورة مال الهدايا، وكمل لي الملصقات أو التسميات. شوف هذني، يقول لك كملهن. دانيا، وسام and عمار. يقول لك دانيا، وسام وعمار went، هاي went يقول لك راحوا للتسوق، يعني بزمن المضارع تصير go، بالماضي went ذهبوا، shopping راحوا للتسوق، with their parents ويا آبائهم، for presents على مود يجيبون هدايا. شوفوا هاي الكلمة، parents آباء، present هدايا. these are the present they bought. شوفوا هاي الكلمة bought، اللي اشتروها، زمن الماضي. يقول لك هاي الهدايا اللي اشتروها، تمام. هسه عندنا woolen، wooden، metal، leather، ذني يسموه صفات. يعني هسه عندنا woolen صوفي، wooden خشبي، metal معدني، leather جلدي، تمام، أو جلد. number 1، mom، I bought you اشتريت لك a red leather bag، اشتريت لك جنطة حمرة جلد. الحمرة بالإنجليزي شو اسمها؟ red. الجلد leather. الجنطة شو اسمها؟ bag. يعني شنو؟ red leather bag. I hope you like it. I hope أتمنى، أتمنى تكون عجبتك. المن هاي؟ للأم. من اللي دزها؟ دانيا، تمام. بعد شنو عندنا؟ mom، هاي للأم بعد. كل ابن من أبنائها جايب لها هدية وكاتب عليها فد ملاحظة حلوة، تمام. I bought you a wooden picture frame. شوفوا هذا، يقول له إطار صورة مصنوع من الخشب. الإطار شو اسمه بالإنجليزي؟ اسمه frame، إطار، تمام. إطار شنو؟ إطار صور، picture frame، إطار صورة، زين، مصنوع من الخشب. الخشب شو اسمه بالإنجليزي؟ wood. إذا خشبي wooden، تشوفون حط له en، يعني شنو؟ wooden picture frame، إطار صورة خشبي. I hope you like it، أتمنى يكون عجبك. كلمة hope أتمنى. من اللي دزها؟ وسام. بعد شنو عندنا؟ Granny نادية، الجدة نادية. We all bought you، كل احنا اشترينا لك، a woolen scarf وشاح صوفي. scarf وشاح، woolen صوف. We hope نحن نتمنى، hope نتمنى، you like the color، تمام. يقول كل احنا نتمنى اللون عجبك. mom الأم، تمام. بعد شنو عندنا؟ آخر شي grandma هدى، الجدة هدى. We all bought you، كل احنا اشترينا لك، a watch ساعة. It's made from مصنوعة من، metal معدن، مصنوعة من المعدن، but it's not really made from gold. يقول له مصنوعة من المعدن بس هي ما مصنوعة من الذهب الحقيقي، تمام. يعني هنا ساعة ذهبية، يقول هي ساعة مصنوعة من المعدن بس هي مو ذهبية. dad المرسل الأب. عندنا هاي الملاحظة: read the words، اقرأ هاي الكلمات، listen استمع، and tick true the words you hear. هنا عندنا audio، يقول لك افتح ال audio وسمعه، والكلمات اللي تسمعها خلي قدامها صح. tick true، هاي شوفوا true علامة الصح، the words you hear الكلمات اللي تسمعها. خوش، خلينا نجي كلمة كلمة نترجمها وبعدين نقول لكم يا هي اللي موجودة بال audio. هسه عندنا flowers، flowers أزهار، green أخضر، rabbits أرانب. Pink stars، pink وردي، stars نجوم، نجوم وردية. Balloons نفاخات. Smiles ابتسامات أو وجوه مبتسمة. Happy Mother's Day. هسه happy عندنا سعيد، Mother's أم، Day يوم، يعني شنو؟ يوم أم سعيد، يعني شلون نقول فرحانين بيوم الأم. Little cakes، عندنا cakes هذا كيك، و little صغير، كيكات صغيرة. Apples تفاحات. Orange برتقال. Happy birthday، هسه عندنا ال happy سعيد و birthday يوم مولد، يوم مولد أو يوم ميلاد سعيد. Blue أزرق. Dots نقاط، هاي نقاط. Gold ذهب. Hats قبعات. Red أحمر. Birds طيور. Black أسود. Sad faces، عندنا sad حزين، faces وجوه، وجوه حزينة. خلينا نجي نتعرف شنو المذكور بال audio، خلينا نأشرهن بعلامة الصح. عندنا flowers مذكورة بال audio، صح. بعد شنو عندنا؟ Green، صح. بعد شنو عندنا؟ Balloons، صح. Smiles، صح. Orange، صح. Happy birthday، صح. Hats، صح. Red، صح. و birds، صح. تمام، البقية ما ذكروهن بال audio. عندنا هذا التمرين: listen استمع and tick true، اسمع وخلي علامة صح، which paper على الورق، they choose على الورق مال تغليف اللي هم اختاروه. تمام، يعني هنا هم اكو audio طلاب. طبعا هاي تمارين مو مهمة، تمارين صفية. اختاروا ورقة الكيكة اللي موجود كيك وموجود فراولة، وبعد اختاروا ورقة ال balloons، وبعد اختاروا ورق الهدايا، هذا هدية كبيرة وهدية صغيرة. بعد اختاروا ورق الأزهار وورق الابتسامات، smiles هاي الوجوه. تمام. Let's wrap، هاي wrap نغلف. Let's wrap mom's bag first، يقول لك خلينا نغلف جنطة أمي أولا. هسه عندنا let's لي، wrap هاي w من نلفظها نقول wrap نغلف، mom's bag حقيبة أمي first. Okay، which paper should we use؟ يا ورق احنا ناخذه؟ يا ورق من هذني نختار الأمي؟ I like the paper with flowers، أبو الأزهار، flowers. تمام، عندنا آخر تمرين: listen again، اسمع مرة ثانية، write اكتب، the words the children use، الكلمات اللي استخدموها الأطفال، to talk about the paper، كلمات اللي استخدموها الأطفال للتكلم عن الورق، يعني شنو نوع الورق. تمام. Paper 1، الورق الأول: pretty flowers، يقول لك أزهار جميلة. ايش غلفوا بيهن الأزهار الجميلة؟ غلفوا بيهن الحقيبة. بعد عندنا paper 2: big present هدية كبيرة، small present هدية صغيرة. هاي شوفوا، هدية كبيرة، هدية صغيرة. Picture frame إطار الصور. بعد paper 3، الورق الثالث: big pink cake كيك وردي كبير، small strawberries. يعني يقول لك ها شوف هاي الصورة، يقول لك كيك وردي كبير وفراولات صغيرونات. هاي شنو غلفوا بيها؟ غلفوا بيها الوشاح، scarf. آخر شي paper 4، رقم 4: pink وردي، blue أزرق، purple بنفسجي، balloons الورقة بيها نفاخات لونهن وردي وأزرق وبنفسجي. شنو غلفوا بيهن؟ غلفوا بيهن الساعة، watch. آخر شي يقول لك write اكتب about the piece نوع of paper you like best، اكتب لي عن نوع من الورق انت تفضله. Piece نوع، of paper نوع الورق، you like best شوف أفضل. I like the paper، أحب الورق، with pretty flowers، أزهار جميلة.